بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم العقار، اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي غادي يعجبكم، ديال واحد كما تتشوفوا في الصوره، واحد الدار تبارك الله كبيره ومشمشه وزوينه، غادا تعجبكم بزاف. والانسان يمتع عويناتو، حتى ما عندوش باش يشري يمتع عويناتو. دونك هذه هي الدخله ديال الدار. الدار على دو زيتاج والسطح والمغازه لتحت. فاش تدخلوا هذه الدخله ديال المغازه، مغازه كبيره فيها شحال ديال البيبان، بريسك 3 ديال البيبان. وتبارك الله مشمش اللي زوين في هاد الدار بان مشمشه من جميع النواحي. دونك ملي غادي تطلعوا غادي تشوفوا يعني يعني الشمس داخله من ملي ما درتي داخله لها الشمس. تبارك الله. المغازه كبيره، اللي بغى يدير فيها بروجي ديالو، اللي بغى يعني اللي بغى يكري، اللي بغى المهم فيها يعني الدار همزه ديال المعقول. دونك هادو هما الدروج. الدروج كما تتشوفوا مزلجين كاملين، نقيين تبارك الله. هذا غنطلعوا دابا البروميي ايطاج. البروميي ايطاج ان شاء الله كما تتشوفوا الاغلبيه ديال الاسر المغربيه اللي تيكون عندهم دو زيتاج تيديروا الطاج التحتاني ديما صالونات، والفوق تيديروا البيوتا، يعني لتحت ديما للضياف. دونك ملي دخلنا كاين هذاك لو بتيول، هذاك المريح الصغيور، تدخلي تلقاي هذا بيت النعاس اللي هو كبير بهذا لو بالكون. وتبارك الله كما قلت لكم مشمش، وهانتوما كما تشوفوا الشمس داخله ضاربه تبارك الله. وفي هذاك الدريسينغ اللي هو داك البلاكارات في الحيط. دونك كما تشوفوا يعني الا حلينا داك الشجم راه الشمس داخله حتى لقلب البيت. هذاك المريح الصغيور تزيدي لقدام تيبان لك هنا الصالون بلدي زوين، وفيه تبارك الله شوفوا السقف، النقش زعما تبارك الله ما شاء الله، النقش ديالو بلدي زوين. والصالون تبارك الله راه كبير، اون فاس معاه في الجهه الاخرى صالون اخر حتى هو كبير فيه 3 ديال الشراجم. يعني تخيلوها الا بغيتوها نتوما تفرشوها بذوقكم بالشهوه ديالكم، يعني غادي تبان يا سلام. سورتو الفراش تيزيد يزين الدار. تقدري ديري هاد تخلي صالون لهداك البلدي لهيه، وفي هاد الجهه هادي ديري جوج ديال الصالونات وحدين اخرين. شوف السقف تبارك الله، القبص اللي فيه يعني داكشي زوين. الدار مصبوغه نقيه كلها قبص. تشوفوا هذاك الفاسك حداه الحمام وحداه الدوش. كما تشوفوا هنا هذا الدوش بوحدو بالباب ديالو بوحدو، يعني مسيباري على التواليت. وفي الجهه الاخرى حنا غادي نشوفوا هنا كاين التواليت. دونك كما قلت لكم هذا البروميي ايطاج الناس اغلبيه تيديروه للضياف. حتى الطواليت هانتوما كما تشوفوا نقيه مزلجه، يعني اللي ياخذ يقدر يدير لي موديفيكاسيون ديالو اللي بغا كيما بغا بشهوته يديرها في الدار، اللي يدخل عليها هكا ويسكن. كما تشوفوا الدروج هما نقيين وفيهم ديك طلعت ديال الدروج بالالومنيوم، يعني الدار مضويه من الالومنيوم تيبان لكم. دابا غنطلعوا للدوزيام ايطاج. هتشوفوا دابا الباب ديال الفصيل، غادي ندخلوا بيان سور دوزيام ايطاج فيها فصاله اخرى. كما تنقول لكم ديما دوزيام ايطاج تيكون المعيشه، يعني بيوتات النعاس كوزينه ايتو. دونك هذه الكوزينه مشمشه تبارك الله، والبلاكارات فيها زوينين كما تشوفوا نقيين ديال الخشب. الزليج حتى هو نقي، الشميشه كاينه. دونك هذه هي لا كويزين. تقدري ديري اون بيتيت طابله مونجي لهيه. هذا وسط الدار وما ديجا دايرين فيه طابله مونجي اون فاس حدا الباب ديال الدخله، اون فاس مع لا كويزين تتلقاو الصالون. ها هو صالون كبير تبارك الله. دائما تركز لكم على الشمس حيت الدار فيها دو فاساد مشمشه من جميع الجوايه. كوزينه هي هذيك اللي محلوب بابها، وحداها الا دخلتي تتلقاي بيت النعاس. اما كما تشوفوا كبير فيه البلاكارات في الحيط، وما زايدين بلاكار اخر حدا، يعني باش تتبان لك لا شامبر كبيره والدار مفصله مزيان. هانتوما والشميشه عاود يعني كما تنبينوا لكم بلا ديتاي بشويه بشويه. الدار كبيره. دونك اذا خرجتي من هنا هذا البيت هو اللي كاين حدا الصالون. كاين اون فاس معاه اللي لاصق مع الكوزينه كاين بيت واحد اخر،
هو هذا كما تشوفوا كبير حتى هو ومشمج، فيه جوج ديال الشراجم يعني، وفيه هذا هنا البالكون، يعني الدار تبارك الله عندك ما تقول فيها. غنحلو البالكون كما تشوفوا، البالكون كبير تشبعوه شوف هاد الدار. وكما قلت لكم كاينه الصباغه، الدار مصبوغه يعني، بقى غير تجيب الفراش ديالك وتدخل. و فاس لهاد البيت والحدا الكوزينه نيت كاين الحمام وفيه لي تواليت هما هادو. وملي تتخرج تتشوف هذه هي الطلعه ديال اللي غادي نطلعوا للسطح. كما تنأكد لكم على الدروج دايرين فيهم هذيك الطلعه ديال الالومنيوم، ماشي الالومنيوم باردون، ديال لينوكس. هذا هو السطح، دايرين هذا البلاكار. السطح تبارك الله حتى هو كبير ومشمش. ودونك هما دايرين فيه واحد نص الجهه مبني والجهه الاخرى ما مبنياش. دايرين فيها بحال مدرقينها بالباش من الفوق على الشتا، تكون عندكم شي مناسبه، شي عراضه، العيد الكبير، تعرفوا لي فامي تيبغيو يعيدوا انصامبل في السطح. دونك هاد الجهه هادي مخبيه على الشتا، على الشمس، على الصهد، دايرينها بحال هكا. واخا هادي مبنيه، الجهه الاخرى تبارك الله راه كبيره، يعني تبقى لك فين تنشر فين. وراه فيها حتى الحمام، الطله ديالها الدرب كما تيبان لكم نقي، والعلم زعما البنايات كلهم بحال وزوينين. هاد الدار هادي كاينه في تيكيوين في اكادير، فيها 75 متر كاري في الطاج، وتتبان تبارك الله كبيره. غادي نخلي لكم النمره ديال التليفون ديال الشخص اللي مكلف، ويمكن تواصلوا معاه وتاخذوا معلومات اكثر. قلت لكم هذا دار روعه وهمزه، والثمن ديالها راه مناسب.